يعطيكم ألف عافية. وصفتنا لليوم رح تكون مدفون الدجاج، وإن شاء الله اليوم رح أعمل في الطنجرة العادية. طبعا مدفون الدجاج في الأصل بيعملوه في طنجرة الضغط، بس اليوم حبيت أعمل في الطنجرة العادية حتى أكبر عدد يطبق الوصفة. وصفة جدا شهية ومميزة، بنصحكم كثير فيها، تابعوها معي وتعالوا نشوف طريقة العمل. في البداية هون رح نحضر لتتبيلة الدجاج. رح استخدم هون الفرامة. رح نحتاج البصل حبة واحدة، طبعا هون قطعتها. رح نحتاج البندورة، أنا هون استخدمت البندورة المعلبة. رح نحتاج هون حبتين من البندورة حجم وسط، 4 حبات من الثوم. رح افرمهم كثير منيح مع بعض، لازم تكون هون عندي التتبيلة ناعمة. في حال استخدمت البندورة الفريش حطوا معها ربع كاس من المي. بننزل التتبيلة، بعدين رح ننزل البهارات. رح نحتاج معلقة صغيرة من الكمون والكزبرة، معلقة صغيرة من البابريكا، معلقة صغيرة من الكركم، ربع معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، معلقة كبيرة من الملح، ربع معلقة صغيرة من الهيل المطحون والقرفة. رح نحتاج كمان هون 3 ملاعق كبار من زيت الزيتون، وأكيد ممكن تستخدموا الزيت النباتي. بحركهم. رح ننزل هون معجون الطماطم حسب الحاجة، حسب لون البندورة عندكم. أنا هون رح أحط معلقة كبيرة، ممكن تحطوا أكثر حسب لون البندورة. رح أحكي هون عن الدجاج. بالنسبة للدجاج هون أنا غسلته بالليمون والملح، تركته منقوع فيهم شوي، بعدها غسلته كثير منيح بالمي، صفيته من المي. وهلا هون رح ننزل التتبيلة. بفرك الدجاج كثير منيح بالتتبيلة من برا ومن جوا. وزن الدجاج اللي أنا استخدمته هون 1200 جرام، وقسمته في النص. بترك الدجاج منقوع حتى أحضر للخضار. رح أحكي هون عن الطنجرة. بالنسبة للطنجرة أهم شيء إنها تكون ما بتلزق معكم، وقاعدة الطنجرة تكون معكم شوي خميلة. حطيت هون كمية من الزيت النباتي، ورح أنزل هون شرحات البصل. استخدمت هون أنا حبتين من البصل، طبعا حبتين كبار. في البداية بننزل البصل، بعدين هون رح نحط البندورة. ممكن تحطوا شرحات بندورة أكثر، بس أنا هون رح أكتفي بالبندورة اللي حطيتها مع التتبيلة. رح ننزل هون الفلفل الرومي. أكيد ممكن تحطوا الفلفل الحار، بس أنا هون ما حطيته عشان الصغار في البيت. وآخر إشي هون رح أحط البطاطا. استخدمت هون 4 حبات من البطاطا. كونوا كريمين بالبطاطا، بتعطي نكهة كثير طيبة للأكلة. رح أحط هون الملح. البهارات هون رح أحط نفس البهارات اللي حطيتها مع التتبيلة، عملتهم بصحن على جنب وأخذت منهم معلقة صغيرة. آخر إشي هون رح أحط الدجاج. طبعا بننزل الدجاج مع التتبيلة، بنزل كل التتبيلة وبوزعها. هيك عندي الطنجرة صارت جاهزة. هلا هون رح أحطها على الغاز. رح أحكي هون عن الغاز. بالنسبة للغاز، في البداية رح يكون عنا على نار عالية، وأول ما تسخن عندي الطنجرة بوطي الغاز على النص. عنا الغاز هون لازم يكون واطي. طبعا بنغطي الطنجرة. بهاي الأكلة إحنا ما رح نحط المي. الدجاج هون رح يستوي على المية الدجاج والخضار نفسها، نفس فكرة صينية الدجاج مع الخضار بالفرن، بس هون إحنا رح نعملها بالطنجرة. رح أحط هون اللومي وورق الغار. المدة أخذ مني ساعة حتى استوى عندي الدجاج. طبعا المي الموجودة في الطنجرة هي مية الدجاج والخضار. كل فترة بحاول إني أقلبهم بهاي الطريقة، تحريكة بسيطة حتى أتأكد إنهم مش ملزقين معي. طبعا مدام الغاز على الواطي أبدا ما بتلزق. بتركهم حتى يستووا. هلا هون رح أحضر للرز. الرز هون رح نحتاج كمية وفيرة من المي، رح نحتاج كمية من الزيت النباتي، اللومي، القرفة العيدان، القرنفل. طبعا هون احنا رح نسلق الرز. الرز اللي انا استخدمته هون هو رز بسمتي، 3 كاسات من رز بسمتي. غسلته، نقعته مدة النقع نص ساعة. نقعته بمي دافية، صفيته كثير منيح من المي. طبعا هون ما تنسوا تحطوا الملح. الغاز بيكون عندنا هون على العالي. الرز هون احنا بدنا اياه 3/4 الاستواء، يعني حبة الرز لازم تكون معاكم بيضة من جوا. هيك عندي الرز جاهز. هلا هون رح أصفيه بالمصفاي، وبعدين هون رح أنزله فوق الدجاج. هيك أنا عندي الدجاج استوى تماما، ما شاء الله نكهته بجد شهية. هلا هون طبعا هون أنا قلبت الدجاج ورح أحط الرز. بنوزع الرز كثير منيح. بتحاولوا تهزوا الطنجرة حتى ينزل الرز لتحت. رح أورجيكم درجة استواء الرز. لازم تفرد معكم حبة الرز.
رح انزل هون كل كمية الرز اللي ضلت معي، بوزعها، بغطي الطنجرة، بتركها على نار واطية 3 ساعة حتى يتشرب عندي الرز كل المي الموجودة في الطنجرة. اخر اشي هون رح احط منقوع الزعفران، وهيك عندي الرز صار جاهز. طبعا بعد ما حطيت منقوع الزعفران تركته ربع ساعة لحد 3 ساعة، بعديها قلبته. ما شاء الله نكهة الرز بجد شهية. بالنسبة للتقديم هون ممكن تقدموها مثل المقلوبة، تقلبوها بالسدر، بس هون عشان التصوير أنا شلت الدجاج على جنب وبلشت أغرف من تحت لفوق. ما شاء الله بتحسوا نكهة الرز منكه بالخضار، وانتوا عم تاكلوا بالرز بتحسوا في الخضار موجودة فيها. الخضار كتير مهمة بالوصفة، وكونوا كريمين فيها. وأنا قدمته هون مع الصلصة الحارة، وزينته آخر إشي بالكزبرة. وهيك عنا الوصفة صارت جاهزة، وصفة جدا شهية، بتمنى كثير انكم تجربوها. وإذا عجبتكم وعجبكم الفيديو ما تنسوا اللايك للفيديو، لدعم الفيديو، الاشتراك بقناتي، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم جديد القناة وتوصلكم إشعارات القناة. ويعطيكم ألف عافية، وشكرا جزيلا لحسن المتابعة.